السلام عليكم. فيديو جديد على موضوع جديد. اليوم App Inventor. App Inventor is a web application integrated development. هو برمجية كيما سكراتش تساعد على البرمجة البصرية، المرة هذه اورونتي أكثر بور لي موبيل. سو برودوي لي دو باز ملك جوجل، ومن بعد ولا مانتوني با معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. به هذا مقدمة صغيرة، اللي حاب يتوسع أكثر ينجم يتبع لي ليان هذوما. به نحلو السيت اوفيسيال تاع اب انفنتور فيرسيون اونلاين عندنا لهنا. بيان سور تتحل انت والسرعة اللي عندك. دونك بار ديفو يفو بروبوز دي توتوريال نستعملو نحبو احنا. بيان سور نجمو نعملو ستارت نيو بروجيكت باش نعملو مثلا تيست ناجح. فوالا اوكي اي جوغ تيست ناجح. فوالا ديما احنا عندنا احنا والدي بي بيسكو نخدم اونلاين. بيان سور لهنا تنجم تختار اسكو تخدم على الفون ولا تابلت ولا المونيتور. به فكرة عامة على الانترفاس نتاع اب انفنتور، مانيش نتوسعو برشا. جوست فما لهنا لي روبريك كيما نقولو باليت، فما لي كومبوزون دو باز اللي باش نخدمو بيهم كيما لي بوطون، لي تشيك بوكس، لي لابيل، لي ليست فيو، لي تكست بوكس انسي دو سويت. بيان سور فما دوطخ روبريك كيما لي كالك ولي تابلو، كيما الميديا اللي فيه الساوند والفيديو، كيما ليماجوري، كيما الخرائط، كيما لي كابتور اللي باش نخدمو عليهم، كيما في السوشيال كيما معناها ريكوردينغ فيديو فرونكال وكل شيء. الستورج معناها اكسي على لي اس دي كارد والكلاود. الكونيكتيفيتي بيان سور بلوتوث. فما ديزيكستونسيون اخرين للروبوتيك تابعين مثلا هنا الاكستنسيون تبع ليغو ماينستورمز. وفما دي روبريك اكسبيريمونتال تجريبيه يخصوا دي كومبوزون معينين. وبيان سور انا اون فوا نحبو نزيدو ديزيكستونسيون. البارتي هذه الصغيره هي البارتي فيور. دونك اي حاجه باش نخدمها باش تظهر لي لهنا في الاكران نتاع الفون هذايا. بيان سور كي باش نزيد باغ اكزومبل نزيد يوزر انترفيس، نزيد بوطون دونك دراك اند دروب نحطو لهنا باش يظهر لي في لي كومبوزون. وين فوا نزرع كومبوزون باش يظهروا على لي بروبريتي نتاعو. سي صح. باه انا مثلا باش نعمل ان بتيت اكزومبل هيلو وورد. qu'est-ce que je vais faire donc text for button 1. donc باش نعاود نسمي هذايا باش نعمل له رينيم نتاعو، نسميه سلام باغ اكزومبل، سلام وسالو. دونك احنا بيسكو الفيديو نتاعنا بالعربي نحطو سلام. باه وين فوا باش ننزل على السلام باش تجي نوتيفيكاسيون ولا اليرت كيما عندنا في الجافا سكريبت نخدموها. نسميه دونك نجيبو نعملو الرينيم نتاعو دراك نسميه بيان سور كومبوزون هذايا ماهوش كومبوزون سابارون، اتس هيدن كومبوننت تاعنا بالعربي نحطو سلام لوطا. فوالا وين فوا باش ننزل على السلام باش بيان سور في البروبريتي تاع اليرت كيما عندنا في الجافا سكريبت كولور في اللينكس وفي التكست كولور انسي دو سويت. هذايا فيما يخص لاسبي فيزوال معناها لي بوطون واي حاجه تتشاف يشوفها ليوتيليزاتور المستعمل النهائي. في الباك جراوند فما لي بلوك بيان سور عندي لهنا دي فونكسيون دي سانتاكس حاضر او مود بلوك كيما اللي مستانس تشوفوه في سكراتش ولا في الميك كود. وعندي لي بوطون والنوتيفير اللي انا زدتهم لي دو كومبوزون. باش نعمل انا ان بتيت اكزومبل صغير. جوست لورسك لا مش هذا دونك جو ميسكوز هذا نفسه. نرجع للبوطون تاعي. دونك لورسك جابوي سور لو بوطون وقت ننزل على البوطون هذا حاب تجيني نوتيفير معينه مثلا شو اليرت. هذايا شو اليرت ركبها لهنا. بيان سور يحب شنيا النوتيس دونك باش نركبو فيه ديجا تشوفوا هنا بلاصه بلوك نجمو نركبوه. بيان سور هو التكست نجم نستعمل حاجه اخرى. بون تو سامبلومون نجم نركب تكست ونكتب فيه ميساج باش يظهر للجماعه الكل.
مثلا هاي ولا سلام سلام سي نجح ولا my name is نجح my name is نجح فوالا سي صح. كونوا هكا دونك عملنا اكزومبل صغير هذا menu connect. Voilà, dans lequel on trouve trois méthodes pour exécuter notre code. La première méthode c'est App Inventor Companion. Deuxième هي l'emulator والثالثة هي l'USB. في l'App Inventor Companion, c'est une application qui sera installée sur votre smartphone. Bien sûr أنا حضرت لهنا كما تلاحظوا هي الإيكون كي تلوجوا عليها في جوجل بلاي اسمها MIT Companion. الانترفاس نتاعها اللي ترو سامبل. عندنا لهنا دو ميثود. اش معناه؟ سواء نحطوا كود لهنا وننزلوا على connect with code والا on va scanner le QR code. فوالا كيما هكا. دونك نجي لهنا كما تلاحظوا App Inventor il me propose soit le QR code soit le code. Et ben donc je prépare mon téléphone ونحل l'application تاعي. Donc j'ai cliqué sur le bouton bleu, j'essaie de scanner le QR code. Voilà, normalement sera pris. Voilà, donc maintenant le petit programme va être téléchargé. Par la suite on va voir l'exécution sur notre écran de téléphone. À l'écran de téléphone c'est notre donc smartphone 20%. On attend un peu et normalement il n'y a pas beaucoup de voilà. Donc احنا عملنا un simple bouton حطينا الكابشن نتاعو سلام. Donc si je clique sur ce bouton, le show alert notification salam my name is نجح. Voilà. الميثود الثانية هي l'émulateur. Bien sûr هنا pour rompre la connexion avec l'App Inventor Companion il faut le set connection. L'émulateur donc ننزل هنا. Normalement il marche bien. ما يقعدش أكثر من 20-30 secondes. هنا من الأول قال لي فما عندك مشكلة في الأي ستارتر. الأي ستارتر هو ما قاعش لهنا donc il faut l'installer. معناها مش معناها version online معناها l'émulateur يمشي فيها. لا, il faut installer un client sur le desktop نتاعك, un petit programme. نعملو طلع احنا نرجع للباج de recherche جوجل نحط les mots clés App Inventor download باش نلقى الباج ديريكتومون اللي باش تقولك باش تنستالي. هو il propose de donner ou de télécharger un fichier d'installer. الكبر نتاعو 80 ميجا. شنو باش نلقاو فيه هذا؟ باش نلقاو فيه اهم حاجه هي البروغرام اللي فيه الستارتر ولا الاب انفنتور ستارتر. دونك نمشي نستاليه. كملت الانستالاسيون ولا تيليشارجمون تاع l'application App Inventor. نمشي نستاليها. Bien sûr ديما نستاليها en étant comme administrateur باش ما تصيرش دي بروبليم. Welcome to MIT App Inventor tools. Donc ça va. I agree. Anyone use this computer? Yes. حط نزيد desktop icon. Next.
انستال. لهنا on va installer bien sûr هو الشمال نتاع الانستالاسيون نتاعو على البروجرام فايلز نتاع السي دو بوان تاعك. ونورمالمون باش نلقاو على فان دو الانستالاسيون باش نلقاو ليكون اللي على البيرو. دونك start app emitter starter tool now finish. نورمالمون لهنا انا خدم اليوم مارش. نمشي توا نرجع لل فيرسيون اونلاين نتاعي نعاود نقولو connect with emulator. لهنا نورمالمون باش يلقى هو ديجا كتبلنا دقيقة ولا حتى زوز، مي هو اقل. نورمالمون اذا كان كل شيء مريقل فوالا، اذا كان كل شيء مريقل معناها 30 سكوند غران ماكس. انا l'émulateur en cours de téléchargement. هي يقعد برشا خاطرو عبارة باش يحضر لنا انفيرونمون تاع اندرويد على ويندوز. دونك عنده حق يقعد يركح لي فيشي نتاعو. فوالا هنا 18 سكوند on attend quand même. C'est bien, normalement tout est ok, on n'a pas de problème. باش نشوفو l'exécution. ديما باش نعملو اكزامبل صغير pour les apprenants تاعنا ولا في فورماسيون. on essaie de tester un petit exemple. ماذا بينا ما نحطوش مثلا في الكود نتاعنا تصويره ترو لورد رزينا برشا. ديجا تعملنا مشكله في المتر. ديجا فما اليرت خرج لنا قال لنا الكومبانيون تاعك موش ميزاجور ناقصو تحديث. To start the update, watch your emulator screen because we will be asked to approve the update. عندي حلينا نقولوا not no يا اوكي. نجربوا not no. ما صار شيء apparemment. لازم نسمعوا الكلام. خلي ابديتي خاطر هو لهنا companion information عندنا هنا على 2.60 الفيرسيون تاع الكومبانيون نتاعنا اللي موجود في الاونلاين. والايميوليتور يحب يخدم على فيرسيون. نعمل ريسيت كونكشن ونعاود نخدم الايميوليتور. والفيرسيون ابارامون اللي على التولز اب انفنتور اللي هبطناه اللي هو كبرو 80 ميجا مش لا ميم فيرسيون. نعاود نثبت معاه. دونك سي سا ديجا. This may take a minute or two. استنى on attend un peu. Donc 16 secondes. Mardi, on va essayer de mettre à jour la version de compagnon على l'émulator نتاع الاندرويد هذا. سي fait بس نتبعو. Normalement une fois نعملو mise à jour ça marche. ok شو قولي started باش خرج. هات نقولو توا اوكي. عملنا اجور سيدي. The update is now being installed on your device. Watch your device emulator. Okay. Important the update finished. Choose the on. Go it. عملنا mise à jour سيدي. نرجعو لهنا. فوالا لهنا دونك قالي replace application معناها بور باش نفهمو حنا شنو الحكايه. هي ريت احنا الساعه في لهنا في الاب ميتر كومبانيون وقت هبطنا الابليكاسيون على التليفون هذه تسمى جو خاطر اخر فيرسيون باش نحطوها من جوجل بلاي. هو لهنا عنده ابليكاسيون هذيك كانها مهبطه من جوجل بلاي مي الفيرسيون القديمه. هنا قال تحبش تجددها معناها ديما نحكيو في وسط الايميلاتور. هنا نقولوا اوكي اعمل ميزاجور نتاعك انستالي جديد صافا با دو بروبليم ابليكاسيون انستالد اوبن. نورمالمون باش يظهر لي بوطون اللي فيه سلام قاعد ينيسياليزي يركح في اموره نستناوه.
مش ديما جوست خاطر هذه أول مرة انستاليتو أول مرة نستعملو مي باش يجي في دوتر اكزرسيس باش يقول لي اوكي به replace application okay do you want to install this application yes install on attend il est en train d'installer كما لاحظتوا شفتوا هاليكون MIT companion هي بداية اللي هي هنا open please wait هنستناو normalement ça va bien بون باش نحط كل شيء في الفيديو مش نقص حتى شيء من المونتاج بتاع الفيديو ريان كو باش يظهر كل شيء معناها ستيب باي ستيب بالديتاي بتاعو اقل مشاكل بور لي زابرونون بتاعنا كيك سوا en formation ولا en classe et ben ça reste normalement كود صغير ما يقعدش اكثر من هكايا معناها به je vais arrêter le process bon peut-être je vais faire شوف le processus le processus enfin le processus voilà le procédé peut-être qu'il est responsable على الحكاية اللي بتاع الابليكاسيون قاعدة معطلة donc je vais tuer ce processus fin de tâche سكر لهنا سكر لهنا نعمل reset connection نعاود نعمل emulator نورمالمون توا أسرع نورمالمون توا ما يطلبنيش في الابديت بتاع الكومبانيون بون سافا توجور حكاية الإيميليتور على الاكزيكسيون بتاعو على الاورديناتور فيها مشاكل اون اتون selon التيب نتاع الويندوز selon لي بروغرام selon لي ميزاجور ديسبو على الويندوز فيديو donc là on attend 6 secondes cinq secondes encore لهنا نورمالمون ماهوش يقول لي باش نعملو ميزاجور فوالا ماتنون مشى انا ديريكتومون خدم غراس لحين البروسيس هذاك نتاع اسمه adb.exe نزل على السلام ظهرت النوتيفيكاسيون my name is ناجح سي بيان سي كول it's okay دونك هذه هي الطريقة الثانية نتاع l'exécution نتاع الكود نتاعنا à travers l'émulator. الميثود الثالثة باش نجرب الكود نتاعي هي à travers اليو اس بي. دونك ننزل على اليو اس بي جو كونيكت التليفون نتاعي نحضر التليفون نتاعي نكونيكتيه فوالا بيان سور مون تليفون اللي كونيكتيه به لهنا فما دي فيرسيون تاع التليفون يلزم تاكتيفي المود ديفلوبور. المود ديفلوبور باغ اكزومبل هنا على التليفون نتاعنا باش نوريكم كيفاش تدخل البارامتر تمشي للسيستم. بيان سور المنيو يختلف من تليفون لتليفون جوست نتتبع ريزونمون نمشي للادفانسد ديفلوبر اوبشنز ونلوج على لوبسيون تاع ديبوغاج. l'option تاع débogage voilà USB debugging je l'active allow USB debugging ok bien sûr لهنا في التليفون قال لي allow USB debugging نقول له allow bien sûr نجم نختار always from this computer نقول له allow كيف الحكاية صارت نورمالمون على الاورديناتور.
سي بيان. بون هذا بقية السوفت وير نتاع التليفون ما حاجتيش بيه هنا توا في الحكاية نتاعنا. المفيد الكونيكسيون ما بين الاب انفنتور والتليفون نتاعي اترافير كومبانيون صارت باليو اس بي. كيما تلاحظوا في تليفوني ظهرت الابليكاسيون وظهر البوطون تاعي الكابشن سلام، جو كليك سلام ماي نيم از ناجح. سي بيان سي كول سا مارش. الفولي الثاني بتاع نوتخ فيديو sur App Inventor هي لا فيرسيون اوفلاين. سيتي فيرسيون مهمة برشا البرشا عباد سورتو اللي ما عندهمش انترنت كيما ان سامبل إليف ان إتيديون والا في لي سال دو فورماسيون ولا في الليسي ولا في الكوليج ولا حتى في الفاكولتي. اون فوا ما عندناش انترنت ولا مش ديما عندنا انترنت دونك on a besoin toujours d'une version offline. حطينا لي مو كلي في الشاش جوجل. par défaut باش يجيب لنا الباج هذه دونك on essaie de l'ouvrir. Bon et ben c'est la même version qu'il propose tout à l'heure pour la version online. Donc juste il permet d'installer le process app starter اللي ما حاجتيش بيه هنا تو في المومون. لوج على حكاية أخرى فوالا هنا source forge. source forge site très intéressant pour فيه كل شيء. مش معناها كل شيء، معناها les applications open source وإلا les applications اللي هما de type licence GPL معناها ولا فري ولا أي حكاية أخرى. به هو par défaut جيب لنا آخر فيرسيون حاضر الداونلود. par exemple cette semaine فما 1500 داونلود this week واللاست ابديت في جوان 2018. معناها هندخل الفايلز باش نزيد نفهم اكثر. هذه الفيرسيون اخر فيرسيون 4.6 جوان 2018. ندخلوا لها نلقى الفيرسيون بورتابل فيرسيون انستالر. الفيرسيون انستالر هي بيدها اللي موجوده على نورمال على السيت بتاع اب انفنتور. de toute façon il vaut mieux d'installer la version portable. علاش؟ خاطر الفيرسيون هذه اللي اوتونوم اكثر، معناها فيها كل شيء، فيها سيرفر ويب، فيها لي بيبليوتيك اس دي كا نتاع الجافا وتاع جافا سكريبت وحتى البايثون. الفيرسيون هذه اون فوا نتيليشارجيها نجم نجرافيها على سي دي ولا نحطها في فلاش ديسك ولا كارت ميموار ولا نحطها دوسيي في اللابتوب ولا ديسكتوب نتاعي ونستعملها اتو مومون. دونك في الكام تاعنا جو في تيليشارجي la version 64 bits. Donc je clique. Ça y est, téléchargement fait. C'est ça la version portable version 4.6 اللي هي آخر mise à jour في juin 2018. Je l'extracte. Je peux l'extraire ici. Normalement كما قلنا فيها كل شيء، معناها اللي اوتونوم اون فوا تستعملها ما يهمكش كيك سوا الفيرسيون تاع الويندوز ولا غيره. جابون براتيكمون كامل. فوالا ان دوسيي نلقى في وسطو دي دوسيي اخرين واللي يهمني هو هذا الاكزيكوتابل. ديجا انا كيما قلت لكم فما لوتوران بوان انف إنه فوا نحبو نجرافيوه في سي دي نهزوه كاريمون كيما هكا ونحطوه في السي دي ولا نهزوه كيما هكا ونحطوه في فلاش ديسك. فلاش ديسك زادا يولي يخدم اللوتوران بتاعو. وإذا كان على الأورديناتور في الكام تاعنا نحلوه هكا مانويلمون. كيما تلاحظوا لهنا فما دي بوطون. البوطون البازيك اللي نعرفوه في الفيرسيون الأخرى هي الاب انفنتور تو ستارتر، لكن كي ننزلوا على البوطون هذا باش يخدم تو لي سيرفيس، ما فيها سيرفيس ويب وما فيها il active tous les bibliothèques nécessaires pour le bon déroulement de App Inventor.
وبين سور البوطون هذايا الاخراني هو اللي مش يحل لنا البراوزر النافيغاتور اللي مش نخدمو عليه. به جوست قبل كل شيء لازمنا نتفقدوا بالنسبة نتفقدوا البروكسي نتاعنا. علاش نتفقدوا البروكسي نتاعنا؟ خاطر برشا ديزيتابليسمون يستعملوا الانترنت اترافير بروكسي ولا اترافير ان روتور، معناها فما ديزادريس اي بي انترن في الاتابليسمون تاعهم، دوكو يستعملوا ان بروكسي كيما بون. هنا انا تو عندي ديزاكتيفي. بالنسبه للجماعه اللي في ليزابليسمون تلقاها اكتيفي يجم يحطوها، خاطر هذه نيسيسير لادريس اي بي هذه والباسغيل هذه والبور نيسيسير بور سكونيكتي انترنت. تقول نحيه تو بور المومون محاجتيش بيه، مي من بعد كي تجي تخدم على الاب انفنتور وسورتو وقت تحب تعمل كونيكسيون مع الكومبانيون لابليكاسيون كومبانيون اللي هي على التليفون تاعك باش تستحق انترنت باش ترسيلك تعاود تكتيفي. احسن حاجه تحط هذه و مي تكونش هذه ني با يوتيليزي سيرفر بروكسي بور لي ادريس انترنت لوكال. بالطريقه هذه يقعد يخدم مريكل. انا في الكام تاعي انا مش نديزاكتيفيها خاطر نستعمل في انترنت هذه سي العاديه، دونك مانيش ملزوم مش نحطها. نرجع للفيرسيون تاعي، دونك نخدم هذه من هنا bien sûr. Bon, static app inventor 2 environment. هنا Windows ne trouve pas. C'est bien. هنا pour la première fois مش يخدم الويندوز مش يطلب des autorisations pour la bibliothèque Java مش تخدم. donc j'autorise l'accès allow this. bon نحط هذه اوكي. نعاود ننزل كيف Windows ne trouve pas entrée de nom correct pour essayer. peut-être عندي انا الفيرسيون الاخرى اللي صبيتها قبيله نتاع الانستالر وقت نخدم على الفيرسيون اوفلاين. هذه لازم نسكرها. نعاود نسكر كل شيء من هنا، نعمل ستوب all service ونعاود نخدم السيرفيس كل. دونك نعاود راهو احنا نخدمو توا على الفيرسيون اوفلاين، نعاود نخدم تو لي سيرفيس. نمشي نحل البراوزر صافا ça marche c'est bien déjà على l'adresse localhost والبور 8888. هنا demande un email un password puisque نخدم على اللوكال انا فما باش ننزل على هذيا. click here to use your Google account to login bien sûr. هنا par défaut il propose un exemple اسمه test at example.com. نجم نحطو كيما هو كاريمون ونعمل log in. هنا حضرت نفس الاكزرسيس ونفس الاكزامبل اللي جربته على الاونلاين هو بيدو على الاوفلاين. و ساعة سلام توا هنا سالو. وكيف دونك كما تلاحظوا نفس الانترفاس هي الاونلاين بيان سور. وكيف نفوا نحبو نكونيكتيو بالكومبانيون ولا بالايميولاتور ولا باليو اس بي نفس الحكاية. و واتو مومون نجمو نجربوه ونستعملوه اور ليني بلاش انترنت. نكونو هكا كملنا الفيديو الاول نتاع الاب انفنتور. التيم نتاعو هاو تو انستال اب انفنتور اند كاستمايز. توسعنا في الانستالاسيون بالباهي. شفنا لي دو فولي، الفولي اونلاين والفولي اوفلاين. بيان سور في الاونلاين on a testé les trois méthodes d'exécution d'un test. méthode بالcompagnon اللي تيليشارجناه من جوجل بلاي، والميثود الثانية بالإيميلاتور. وحطينا اكسبري لي زيرور كلهم sans maquillage فيديو sans montage
والميثود الثالثة اللي هي باليو اس بي، وشفنا كيفاش نبارامتريو التليفون متاعنا باليو اس بي ديبوج مود. وان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، ان شاء الله تشجعوا الفيديو هذايا، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر.